اليوم قررت نغير حياتي ونبقى نعس بكري. تصبحوا على خير. ناموسه وما قديتش تقتلها الفاشل. انت انسان فاشل وما صالح حتى لشي حاجة. وشكون انت عاوتاني؟ انا عقلك اصاحبي، ما عقلتينيش. عاودي باينة هاد الليلة ما غاديش تدوز على خير. لا والو، غير ما جانيش النعاس وبغيت نهضر معاك شوية، نهضروا شوية على المستقبل ديالك والماضي والحاضر في نفس الوقت. علاش زعما انت ما تصنعش شي آلة ديال الزمان وتسافر للماضي، وفي الوقيته اللي تكون الوالدة ديالك كتولدك تخطف لها الجنين اللي هو انت، وتبيع راسك لشي قوريه شارفه وتديك الميريكان وتكبر تما وتسميك ايلون ماسك وتولي عالم مشهور، وتصنع عاوتاني آلة ديال الزمان باش ترجع للماضي عاوتاني باش تعرف الام ديالك الحقيقية، وتمشي عاوتاني للماضي وتما تكتشف باللي انت اللي سرقتي راسك وبعتي راسك للقوريه، وتقاتلوا انت وراسك في الماضي، وداك الجنين اللي هو انت كيتفرج فيكم كتقاتلوا شوية، داك الجنين بدا يبكي وكتمشيو عنده كتبداو تسكتوا فيه والو ما بغاش يسكت، وكتهزوه وكتردوه ليماه اللي هي يماكم، وكتقول لكم الله يرضي عليكم اولادي واخا ما عرفاكمش بلي نتوما ولادها، وكتصالحوا انت وراسك الميريكاني وكتقرروا تاسسوا واحد المنظمة وكتسميوها المنظمة المازوقيه، وكترجعوا للحاضر وكتلقاو راسكم نتوما اللي حاكمين العالم. وفي واحد النهار كتشوفوا واحد البنت وكتبغيوها بجوج، وهنا كيبداو يبانوا المشاكل ديال بصح. وسير بعد مني خليني ننعس انا بالله وبالشرع. ايوا تفلسف دابا مع راسك عقلي. نوض قاعد من تما. شكون انت؟ انا الصهد شخصيا، جيت نقصر معاك هاد الليلة. اوف على ليلة. وعلاش في المشتى ملي كنكون محتاجك ما كتجيش؟ لا في المشتى كنكون شاد congé ما خدامش. وميك عليا خليني ننعس. كتخبى مورا ال courant d'air ياك؟ انت ماشي راجل. سلام. واش نكملوا على الموضوع ديال قبيلة ولا نشوفوا شي موضوع اخر؟ نهضروا في السياسة احسن وقيله ياك. علاش ما تزوجتيش؟ علاش؟ قران كاع تزوجوا وانت مازال معنق الوساده. تخيل كون كنتي انت وساده 24 ساعة على 24 ساعة وانت ناعس، يا سلام، ويجي شي كحل الراس بحالك ويعنقك. تو تخيل داك الوساده تكون هي سببك باش دير لاباس. تخيل تكون عامرة بالاورو وغدا الصباح اول حاجة ديرها هي تربي لحية كبيرة وتصلع وتحل compte في انستغرام وتسميه وساده life، وراك الستوريات مع الاورو تبوبا لي على بنادم وعيش عيش الحياة. وتصبح على خير اخويا وساده live. اللهم إن هذا منكر.